المبعوث إلى الأسود والأحمر المبعوث إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله. اللهم أنت الله، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، لا شريك له ولا مثيل له ولا مثال له ولا مثل له ولا مقابل له ولا والد له ولا مولود له ولا مقابل له ولا من الذل ولي له ولا من كل جلي له ولا مقابل له ولا منازر له ولا متساوي له في الكائنات، سواء كان نبيا ووليا وهبيا وتقيا ورزيا وعليا وحبيبا وتقيا بالجمال. نشهد أن لا إله إلا الله وحده متفردا متجملا بالجمال الوحدة والألوهية والأبان، سنورا ومصورا في الأرحام والأرقام بالحكم والأمر ولا سيل ليس له الخيال. من يشرك في ذاتك وصفاتك وحياتك وعاداتك فعليه الوبال والخسران. ونشهد أن سيدنا محمد حبيبنا محمد أحمدنا محمد أكبرنا محمد أعظمنا محمد أعلمنا محمد أحببنا محمد أكرمنا محمد حبيب أحببنا شريف أشرفنا جميل أجملنا حسين أحسننا حبيب أحببنا محمد محمدا حبيبا محمدا نبيا محمدا رسولا مقبولا معصوما محمدا مطلوبا محمدا معصوما محمدا في كل اسم وجسم معصوما في كل نطق معصوما في رسم وجسم معصوما في نطق ولسان وبيان وإعلان
في خد معصوما في وجه معصوما في شفة وشفتين معصوما في آنان محمد معصوما في نطق محمد معصوما في كل اسم وجسم ورزم وعزم ونظم معصوما في كل جزء وعضو معصوما في نطق وبيان معصوما في يد ويدين معصوما في رجل ورجلين معصوما في ساق وساقين معصوما في صدر معصوما في قبر معصوما في عدل وسفر معصوما في نطق ولسان معصوما في سفر معصوما في أسر ويسر معصوما في الكائنات. اللهم صل على محمد صل على اسم محمد وجسم محمد وعزم محمد ونظم محمد ورسم محمد صل على ليل محمد ونهار محمد صل على إمامة محمد خطابة محمد صداقة محمد رسالة محمد ولاية محمد صل على محبة محمد مودة محمد صل على شفقة محمد صل على معونة محمد صل على ظهر عصر عشاء فجر محمد فجر محمد وفجر محمد ووسط محمد ويسر محمد. اللهم صل على محمد صل على روح محمد في الأرواح صل على جسد محمد في الأجساد صل على جسم محمد في الأجسام صل على قلب محمد في القلوب صل على رأس محمد وجه محمد شعر محمد صل على صدر محمد وقبر روضة جدار قبر محمد. اللهم صل على محمد بارك على محمد سلم على محمد على حبيبك وخليلك ونبيك ورسولك محمد محمود المقام عند الله.